الفنانة ليلى شعير وعمرو الترجمان اتجوزوا بعد قصة حب ونكتة على عبد الناصر اتسببت في هجرتهم من مصر لمدة 15 عام. اهلا بكم في قناتي اخبار النجوم مع ايمي. لسه ما اشتركش يشترك وحط اللايك والكومنت، اختكم محتاجه دعمكم. حابه اشكركم على دعمكم في قناتي ورب يديمكم نعمه ورزق في حياتي، وبتمنى منكم مزيد من الدعم. الحضور الراقي المحترم. الفنانه ليلى شعير مولوده لاب مصري درس الفنون في باريس، ووالدتها مغنيه فرنسيه كانت تعمل في الاوبرا. ليلى شعير هي ملكه جمال مصر سنه 1964، درست في مدرسه الليسيه الفرنسيه، صاحبه العيون الساحرة. هي من مواليد 18 يونيو 1940، يعني في 2024 عندها 84 عام. لقبت الفنانة ليلى شعير بفتاة اليوجا التي توجت ملكة جمال مصر. حققت شهرتها الواسعة في أولى مشاركتها في عالم السينما من خلال فيلم عائلة زيزة سنة 1963، كما شاركت في أكثر من 20 عمل: القاهرة في الليل، الهروب، اليوم المشهود، الخائنة، شياطين الليل، العريس يصل غدا، حدوتة مصرية، جحيم تحت الماء. وعن آخر أفلامها كان سنة 2006 فيلم لما تيجي نرقص مع الفنانة يسرا وعزة أبو عوف، ومسلسل مواطن بدرجة وزير مع حسين فهمي. كما شاركت في التلفزيون في مسلسل وجه القمر ورجل في زمن العولمة في جزئين. اتجوزت الفنانة ليلى شعير مرتين في حياتها، وكانت المرة الأولى من الفنان عمرو الترجمان اللي شارك في عدد من الأعمال الفنية القليلة. وعن طريقة تعرفهم ببعض، الفنانة ليلى شعير وعمرو الترجمان كانوا أعضاء في نادي الجزيرة، واللي كانوا هما الاتنين مشتركين فيه، وكان والدها صديق لوالده. وبعد تعرفهم نشأت بينهم قصة حب قوية، واتخطبوا بعد فترة قصيرة واتجوزوا. وقالت الفنانة ليلى شعير إن هي ما كانتش عايزة تتجوز بدري، ولكن والدها اللي صمم ان هي تتجوز بدري، ان هي وعمرو الترجمان اتجوزوا بسرعه لان والدها كان شديد عليها. لكن بعد الجواز عمرو الترجمان ما كانش حابب ان ليلى شعير تكمل في التمثيل، بالرغم من انه هو كان ممثل، وده كان بسبب غيرته الشديده عليها، وده السبب في قلة أعمالها الفنية. بعد فترة قصيرة من جوازهم اتعرض لموقف صعب جدا، وده لما كان قاعد في نادي الجزيرة. عمرو الترجمان قال نكتة على الرئيس جمال عبد الناصر خلال وجوده في النادي. بسبب النكتة دي تم اعتقاله لمدة 3 أيام. حكى الفنان أحمد رمزي الصديق المقرب للفنان عمرو الترجمان وقتها ان عمرو الترجمان اختفى بعد النكتة دي لمدة 3 أيام، وجه والده يسأل عليه وهو ما كانش يعرف عنه أي حاجة. وبعد 3 أيام ظهر، كان في حالة صدمة شديدة جدا بعد خروجه من المعتقل، لدرجة انه كان متنح وما بيردش على اي حد بيكلمه. وبعدها قرر الفنان عمرو الترجمان انه ياخد مراته ليلى شعير ويهاجر من مصر الى فرنسا، وبالفعل سافروا الى باريس. هناك اشتغل الفنان عمرو الترجمان في مجاله الاصلي وهو السياحة. اما ليلى شعير قررت ان هي تشتغل في مجال الازياء، ده لانهم سافروا من مصر وما كانش معاهم اي فلوس، وكان لازم هما الاتنين يشتغلوا عشان يقدروا يعيشوا، يقدروا يصرفوا على نفسهم. اكدت الفنانة ليلى شعير ان هما اتبهدلوا عشان يعرفوا يعيشوا في باريس، وبقت ليلى تدور على بيوت الازياء في باريس وتعرض نفسها عليهم عشان تشتغل. اكدت ليلى شعير ان الموضوع كان صعب جدا عليها، واخدت وقت كبير جدا لغايه لما قدرت تشتغل. وبعد فتره من الجواز حصلت خلافات بينها وبين عمرو الترجمان، حصل الانفصال والطلاق. واتجوزت بعده ليلى شعير من خارج الوسط الفني رجل اعمال اسمه رؤوف، رزقت منه ابنتها الوحيده ياسمين. الفنانه ليلى شعير اعتزلت الفن سنه 2006. اذا عجبكم الفيديو لايك واشتراك في القناه.